السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله نحاولوا نتعرفوا على كيفاش نقدو نخدموا واحد بروغريس بار. كيفاش نقدو نخدموا بروغريس بار يعني واحد لابار كتكون كتشارجا، يعني كدوز من ليطا زيرو حتى انها بلان، واللي كتبين لنا البروغريسيون ديال شي تريتمون النيفو د لافونسمون ديال شي تريتمون. دوك غنشوفوا كيفاش نكرييو شي بروغريس بار، وغنشوفوا كيفاش اننا نقدو نشونجيو لي فالور ديالها، يعني نبينوا ان البروغريس بار راها كتزيد اون فونكسيون ديال لافونسمون ديال شي تريتمون. ندوزو للكود ديالنا، غنديرو كونستركتور ديال لا كلاس ديالنا مانيبيولاسيون بروغريس بار، نكرييو فينيتر جي فريم اف ايغال نيو جي فريم، نعطيوها شي تيتر ديالها بروغريس بار. نخليو لا فونيتر تكون فيزيبل f.set visible true et f.set size ونانديكيو لا طاي ديال الفونيتر ديالنا، نقدو نعطيو لا طاي اللي بغينا، دونك نقدو نعطيو 300,300. نديرو f.set layout true باش نحدو لا بوزيسيون ديال كل اليمون. f.set layout ماشي ترو نول باش نزولو لي لاياوت كنديرو نول. غنحاولو نكرييو واحد البروغريس بار اللي هي جي بروغريس بار، كاينه حتى هي في لا بيبليوتيك سوينغ جي بروغريس بار هكا، نسميها بار ايكال نيو جي بروغريس بار. اون فوا نكرييها نقد نحدد لا فالور انيسيال ديالها، يعني فالور مينيمال اقل فالور غتكون عندها، ولا فالور ماكسيمال يعني ملي تكون عامره شحال هي البلان ديالها ايكيفالون شحال الفالور. نقد ندير 100، نقد نديرو اللي بغينا، مي على حساب التريتمون اللي كنديرو. دونك نقدو نديرو 2000 شنو ما بغينا نديرو. ليسونسيال يعني بحال شحال النيفو د لا سونسيبيليتي ديالها. دونك لا بار هي تكريات، نحاولو نحددو لا بوزيسيون ديالها بار بوين سيت بوند ونعطيوها لا بوزيسيون ديالها 40 40 العرض ديالها اي لا هوتور ديالها 30. دونك نقدروا نقولوا لها لا فالور اللي غتاخد باش غتبدا، نقولوا بوين سيت فاليو نعطيها 0. دونك هذه هي لا فالور الاولى اللي غتكون فيها، يعني في الاولى غتكون خاويه. دونك نحاولوا اجوتيو البروغريس بار ديالنا للفينيتر ديالنا، نحاولوا ناجوتيو بروغريس بار للفينيتر، غنقولوا اد بار اف بوين اد بار. دونك هنا الا مشينا درنا باغ اكزومبل manipulation progress bar, manipulation progress bar. Allez, نحاولوا نتيستيو نديرو نيو manipulation progress bar باش نيكزيكوتيو ونشوفوا البروغريس بار ديالنا. دونك هي بانت لنا البروغريس بار كما كتشوفوا دابا راه ليطا ديالها زيرو، راها خاويه. دونك غنحاولوا نصوبوا شي فونكسيون، غنحاولوا نصوبوا شي فونكسيون. هاد الفونكسيون باغ اكزومبل هي اللي غتمكننا ان بروغريس بار باغ اكزومبل تبان لنا انها شارجمون ديالها راه اون كور.
بيان سور هي نورمالمون خصها تكون لي مع شي تريتمون، يعني ماشي هنايا غنديرو انه الفرق ما بين فالور وفالور واحد مده د الوقت، مي نورمالمون هي خصها تكون ما بين ما بين فالور وفالور خصها تكون كدير واحد تريتمون معينه. دونك غنديرو واحد البوبليك فويد نسميوها اللي بغينا، دونك نقدروا نسميوها iterate ولا progress ولا نسميوها progress. غنديرو واحد كونتور، غنديرو هنايا باغ اكزومبل int i égale à 0، وغنقولو طونك مازال وصلنا لا فالور ماكس ديالها، طونك i inférieur ou égal à 2000، حيت درنا ان لا فالور ماكس ديالها هي 2000. اشاك فوا غنبقاو نشونجيو لا فالور ديال بروغريس بار. شكون هي البروغريس بار؟ هي هادي. دونك باش نشونجي لا فالور ديالها خصني ندير لها بوان سيس فاليو، مي هنايا ما كيعرفش بروغريس بار. شنو غندير؟ هاد البروغريس بار غنمشي نديكلاغيها جلوبال، نمشي نديكلاغيها جلوبال، نزول هادي من هنا. دونك هنا غنقول له بار بوان فاليو، لا بار بوان سيت فاليو، ونعطيه لا فالور اللي بغينا، نعطيوه اي. واشاك فوا يعني حنا هاد لي فالور نقدروا نحددوا بشحال بغينا نزيدوا، واش نبقاو نزيدوا باغ اكزومبل ما بين فالور بواحد ولا ب10 ولا ب20. دونك هنا غنديروا له اي بلس ايغال 20، نزيدوا ب20 من فالور غنزيدوا 20. وهنا غنديروا بغينا هنا يتبلوكا مده باش ما نحسوش انها حيت نورمال سينو راه غتبان لنا كتعمر بسرعه. دونك هنا غنديروا واحد الحاجه ديال التايمين، ياش باش نقول له حبس واحد المده، تبلوكا في هاد البلاصه هادي واحد المده اللي هي تريد بوان سليب، وكنعطيو هنا الوقت اللي بغيناه يتبلوكا او ميلي سكوند. يعني نقدر نديرو هنايا باغ اكزومبل 100 ميلي سكوند، 1000 ميلي سكوند راه هي ثانيه، دونك 100 ميلي سكوند هي جزء من الثانيه. دونك هنا غنديرو 100 ميلي سكوند. يعني هو شنو غيدير؟ غيوصل لهاد البلاصه هادي وغيحبس 100 ميلي سكوند، تا دوز 100 ميلي سكوند عادي يدوز يكمل البوكل، عادي يدوز عاوتاني يشونجي لا فالور ديال اي، عاوتاني يشونجي لا فالور ديال لا بار، عاوتاني يزيد على اي 20، عاد موراها يقيس عاوتاني 100 ثانيه. مي ديما هاد لانستركسيون ديال سليب ديما خصها تكون ما بين تراي كاتش، لانها حتى هي كتجينيري ايرور. دونك غنديرها ما بين تراي كاتش، غنزول هاد الكتابه هادي. هنا عطيناها ما بين تراي كاتش، شنو هكا نزولو هادي. يعني قلنا له تراي ان تريد بوان سليب تصبر واحد 100 ميلي سكوند وعاد موراها غيكمل البوكل ديالو. دونك هنا هاد الفونكسيون هادي كاينه في قلب لا كلاس ديالنا، في قلب لا كلاس مانيبيولاسيون بروغريس بار. دونك هنا بلا بغينا نعيطوا لها شنو خاصنا نديرو؟ نديرو باغ اكزومبل مانيبيولاسيون بروغريس بار، نسميوه ام بي ايغال نيو. دونك دابا ام بي راه دو تيب ياش مانيبيولاسيون بروغريس بار. الا بغينا اننا نخليو هذا يخدم غنقولوا ام بي بوان بروغريس، نعيطوا لا فونكسيون بروغريس باش تبان لنا ان بروغريس بار ماشي هو كتشارج. دوك غنكزيكوتيو ونشوفو شنو تعطينا. دوك ها هي كتبان لنا البروغريس بار ماشي كتشارجا. نورمالمون كان اوليو باش الهدف ديالنا ماشي هو نبلوكيو هاد الوقت، هذا هي باش نشوفوها انها كتشارجا مع الوقت. مي نورمالمون هنا في هاد البلاصه هادي خاصها تكون واحد تريتمون، كنشارجيو شي حاجه ماشي فيشي، كنتريو شي حاجه شي تريتمون معينه اللي لون فونكسيون ديالها كنحددو النيفو د لافونسمون في البروغريس بار ديالنا. نعاود ليكزيكسيون باش تقدروا تشوفوها مزيان. نتمنى هاد ليكسبليكاسيون ديال بروغريس بار تكون واضحه. بروغريس بار parmi الحوايج اللي كنخدموهم بزاف. دونك اللي عنده شي اسئله ولا تساؤلات ولا اي اسئله عندكم تقدروا تطرحوها في لي كومونتير. مرحبا، السلام عليكم.